اجواء رائعة، شلون تشوفين الوضع؟ اهلا وسهلا بقناه الفلوجه الحبيبه، حياكم الله من البصرة الحبيبه، ام الطيب والكرم. حدث تاريخي مبهر متعوب عليه. اليوم جينا مؤازره رغم المطر والبرد، جينا مؤازره المنتخب الوطني العراقي. اتمنى لهم كل التوفيق واملنا بهم كبير اليوم، واكيد يعني good luck للفريقين، واللي ما فاز نقول له hard luck. احنا حد هسه 1-0، حد هسه ما قدرت اوصل المدرجات الصراحه، ما دا اشوف. فان شاء الله يا رب اتمنى لهم التوفيق، وقلبي يعني جاية بكل مشاعري. الاجواء رائعة اليوم، التنظيم نشوف رائع. لا تحكين عن التنظيم بعد، ما يصير، ما يصير بيجات. هذا التعليق انا حافظه، لا دقيقه، ما يصير تحكين، ما يصير تحكين على التنظيم. اليوم شنو توضحين لهذا؟ خلي توضحين لك. عيب، عيب، انت عراقيه، انت عراقيه، تعرفين العيب مواقف بس. الكاميرا مفتوحة يا حبيبي. شنو موضوع اللي هذا التعليق اللي اثار؟ التنظيم عالمي، التنظيم عالمي، والبصرة عالمية على عدد كل واحد، البصرة عالمية وكسرت كل واحد، تمام، البصرة عالمية.